La famille، تخيل كثرة ما الامور مصفيه مع خويا محمد. قول لي محمد، شنو نسينا؟ نسينا الفلوس. سلام la famille، كيف ما كتعرفوا، اخر فيديو كنت في سلا وشريت من عند خويا محمد 560 اللي هي هادي، اللهم بارك، نقية. خويا محمد، اش قلتي لي فاش جيت عندك سلا؟ كنجي غناخذ من عندك الاخر قبل من الاخر. اللهم بارك، ها هي خداها الجديد ما شاء الله، جا عطاني نقا. الله يحفظك يا اخويا. جدوديه. الدراري ديال سلا، انا ما نعاودش لكم فوق من سلاوي عبدي. اللهم بارك، ها هي، الله يبارك، نقيه. هذه من جدوديه نقا، داكشي اللي قلتي هو اللي كاين. راه كيف شريت من عندك هادي، عرفي كيفاش اشنو كنشري. داكشي انا كما قلت لك، شريت كاينين مغمدين ما كنشريو النقا. ها هي 560 حتى هي تباعت هادي، باش نكونوا واضحين، هاد 560 شريت من عنده تباعت. شحال غندوز بها؟ قلتي لي مع جات الاخر. غندوز بها واحد الشهر، غناخذ الاخرى من عنده ان شاء الله. ان شاء الله، حتى هو كان باغي يدوز بها على وصلت الاخرى، ان شاء الله راه غتجيني والبياسه ديالك راه كاينه باحسن ثمن. خلي لي من دابا. صافي، وهادي غنقولوا الثمن. اللي بغيتي، اللي بغيتي. الثمن ديال هادي باش حسبتها ليه هي 16 ونص. عندك قل من هاد الثمن؟ عندك قل من هاد الثمن؟ كيف كنقول لكم ديما، يجيو عندي. 2024 شهر 2024 شهر 10، 16 مليون. شحال ضاربه؟ 8000. عندك قل؟ عندك هاد النقا هذا وهاد ال kilométrage ولا قل؟ جيب لي ناخذ من عندك. خويا محمد، طريق السلامه، الله يحفظك، الله يسهل، الله يحفظك. الله يسهلك اسيدي. La famille، تخيل كثرة ما الامور مصفيه مع خويا محمد. قول لي محمد، شنو نسينا؟ نسينا الفلوس. غادي هو بحال هادشي وانا داير بحال هادشي ويدير الشكاره بحال هكا، كيدير الفلوس. اللهم يسر. كاين ثقه، كاين ثقه. كاين شي حاجة اكثر من الثقه، عز عليا وتعامل معايا في الثمن ديال 560، تعاملت معاه انا في هذا. الصراحة هادو هما ال clients، خاصك تعاملوا كيف كيعامل. الصراحة ما ربح معايا والو في الامور. والله اخويا ما ربحش معايا شي والله ما حاجة. ربح معايا شي حاجة. دابا انا الصراحة كنت بيعوا للدري صاحبي، كيرجعوا ليا، قلت ليه ها هو بشحال ما رجعوا ليا، كان معانا تغدى معانا. صراحة. كيرجعوا ليا، كي قلت ليه خلى ليا فين ناكل في هذه، عطاي شو انا وتا هذه اش قلتي ليا؟ قلت راه هادشي غنرجع. قال لي ها تجي 560 الاخرى ونرجعها لك. هادو هما ال clients، كان التعامل اللي كنتعاملوا معاك كي انت كي غيرك، التعامل صراحة. التعامل ديال الله الاخوة يعمرها والله، ولد ماشي الناس، ولد التعامل ديال انني مع مال ولا انت مع مال، التعامل ديال اخر حاجة نفكر فيها هي الفلوس. الله يسر الجميع والله يسهل عليك آمين. اخويا. الله يحفظك اخي عبد الله. صحة الله وراحة. يبارك فيك.